ولين ديمنو اللي ولين ديمنو اللي ولين يانو اللي ولو يانو اللي ولي قرقروس والقرقر اللي ولي كفنو اللي والكفمنو اللي ندفا قيان غرغر بانو ندفا قيان غرغر بانو كوتامي رب لمن تانو أمني اتحاد جانو كوتامي رب لمن تانو أمني اتحاد جانو حواسك يا تو كما مالي غرغر بهون دانغا تاتو تكتير نادمت ولين ديمنو اللي ولين ديمنو اللي ولي كفنو اللي والكفنو اللي ولي قرقروس والقرقر اللي ولين ديمنو اللي ولي ديمنو اللي ندفا قيان غرغر بانو كوتامي ربي لمن تانو أمني اتحاد جانو دكتور أسلي نمو إجارة مهواسة كيتي إجارة مهواسة كيتي قمت الله أكبر هيوما كيتي الربا كيلي دي ربي تيف قديك أباتي أمتا إجارتي ربي إجارة مدي كما هنكم نسيها إجارو الربا كير خيري مالي همتو ربي زنكاين دكتور أسلي كي يتنمو جل سراري دعاي زيغورا بدو إرى ربي زيها قبو الرمني كي كيري مالي دبتين سمون كي كيري مالي يادين دلقان كي كيري مالي هنتين هيري أتيغار بروتين بربادو أتي متى إتمان علماء أكدامي دنيان سيها أكدامتو غلطو ناف غلطو ميسي غلطي فتا هندي هيوتك يوري أسير جرتان إبلو هنجد وري جلان جرتان اللي كإجارة أمتك إنا قمدن وللولو اللي والكفنو اللي أما غرغر بانا أنينا أسمبرا أركتان كون بريوكا أسمبرا جراتو أبو نمالا أما والبرا كوتنا هغاسيف غيا جالالافو نونغيتو والفارسينيتو نونغيتو والدبنيتو نونغيتو همتو ولين دبنو أما بودا إن شاء الله نما همتو كي نفيتو اللي يربي في الأفراد يورجنا أكم أما إجارة جتان والتوكو تشوم سنتان كانت تفوفا نافجرات أمري ربي سنادرس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمتك يقال في غاري هندي كيسانو غلطوما ألفاتا وروني أدا كالي نين كأي ساعتي سجلي دقيقة لما استيت لايفي كنرا ساعة سجلي في دقيقة لما تقولم نجرم ساعة كوت إيجالة لما تيجالة ساعة سجلي دقيقة لما يروج القباتي في أنو سينا كذا تكساعة سجلي في رتاء تاعتو كساعة لما كم قدرت ساعة هرة ترين بيجو أثوريتي ديرتي ساعة سجل كذا تقولم نه ربي سنا كماجو ألفاتا غلطوما أقولت كأن عبد الله ربي أفايسو أقولت تنا سمايا له ربي منايد أثني عباسو يسلي ورئيسي برجرتو لربي جرا على فثوبي يعني أك حقيقة تجيبنا ما كبيتو كابو نمر